عليكم البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ جمعه مباركة تدخل عليكم باش ما كنتمناو. البنات، انا غادا عند الاخت ديالي، لهذا درت الشال. البنات، انا كندير الدرة فاش كنخرج، ضروري كنديرها. علاش؟ ماشي محجبه، كون محجبة غنديرها قدام الكاميرا، لا دخل شي حد هكايا عند العائلة كنديرها. انا كنديرها غير برا ملي كنخرج، غير باش نلقى الاحترام في الزنقه، باش ما يتبسلوش عليا وصافي. حقاش حنا عندنا ساكنين في واحد البلاصة الشعبيين، يعني الا شافوك طالقه الشعر ودايره ما كاينش، يقولوا هادي دايره، وكيبقاو يتبسلوا عليها. لهذا كتبقاي تلبسي محترم او لابسه الدره، ماشي بحال بلايص هذا راقيين، يعني ما غاديش واخا تلبسي اللي لبستي ما كيدوهاش فيك. حنا لا، حنا في واحد البلايص تيشوفوك على حساب اللبس ديالك، وماشي ضروري زعما راه اللي لابس راه محترم. كاينين اللي لابسين لابسين معري ولكن محترم، وكاين اللي كيلبسوا واحد ما خصوش يحكم على المظهر. ولكن حنايا شوية ضروري خص المظهر، لحقاش الا خرجتي كتلقاي زعما ما كتلقايش كي تبسلوا. عرفتوا كيفاش غنوصلها لكم؟ المهم البنات، انا دابا جيت غادي نمشي، بغيت نشارك معكم واحد الحاجة بعدا درتها، قلت اجي نشارككم مع البنات. المهم هاد الساعة البنات تهرست ليا، عرفتي بغيت ناكل راسي، بقات فيا بزاف، عزيزه عليا هاد الساعة البنات. هادي راه جابها لي الاخ ديالي، وصراحة عزيز عليا، واخا ما بقاش بغى يهضر معايا. خليتك اخويا على راحتك، ما عندي ما ندير لك، انا راه عندي انا وليدات وخصني ندير لهم المستقبل ديالهم. واخا قال لي ماشي هذاك هو المستقبل، ولكن ماشي مشكل. المهم هذا راه جابها لي الاخ ديالي من ميريكان، يعني شي ان، يعني شي ان اللي تما، ماشي المهم شي ان من تما. المهم البنات، عزيزه عليا، ما عمرها تمسخات، وزعما راها زوينة. كنقيسها بالماء، كان جاب ليا بهذاك ال bracelet ديالو وبالحلقات والخاتم. راه كنت شحال من مرة درت معكم هذاك الخاتم، داك الخاتم تمسخ، الحلقات والساعة بقاو زوينين، والخاتم ما تمسخش من هذاك البويلات، تمسخ غير من التحت من هنايا، ولا بحال بغا ابيض. يعني بعض المرات كتصيدي حاجة رخيصة وكتصيديها زوينة، بعض المرات تصيديها غالية وما كتكون ما تتصدقش. المهم على حسب. المهم هذه راه يمكن شراوها رخيصة من شي ان وصدقات ليا وعزيزه عليا البنات. طاحت واحد الطيحه يدي تشاخ وبقات فيا. هادشي اللي كاين، بغيت نشارك معكم فطوري. هي الصراحة فطرت مع ولدي، درت اتاي، درت المهم خبيز وفرماج. دابا المهم شريت هذا، بغيت شي حاجة باردة باش تمشي تبرد، وبغيت نشارك معكم هذا شوية ديال التمير، تمير تمير تمر، تمر ديال المغرب. بسم الله، نحل معكم، نحل معكم كيقولوا لي بعض المرات كنمشي الهضرة هي ديك، بعض المرات تمشي ليا الهضرة عا وحده. بسم الله. البنات نشارك معكم هذيك اللي وريتكم. المهم البنات، بغيت نشارك معكم هذا ال duvet راني درتو، كان عندي بحال وكنت كنديرو، وكتبقى ليا اللصقه هنايا بالصفر، وكنت غنبقى نهز واحد السيف ونحك ونحك، وكانت ما تتحيد ليا حتى تطيب ليا الجلدة. ولهذا البنات ملي درت هذا وانا نجبد واحد المنديل مسحت به دغيا تحيدات ديك اللصقه. هذا غير منديل وفيه الزيت البنات. المهم انا نشارك معكم عاد نمشي نغسل يدي. فيه الزيت وما تيبقاش حتى داك الحميرار، دغيا كديري ليه هكا كيتحيد، وداك الحميرار ما تيبقاش وما كتبقاش دارك الجلدة. والله الا هذه راه واعرة البنات. هذه اللي صيفطات لي السيدة مع دوك الماكياج، الله يجازيك بخير اختي، والله يجعل لك في ميزان حسناتي كل يوم الجمعة. انا راه فين ما كنجبد شي حاجة ديالك كنبقى ندعي معاك وكنتفكرك، انت انسانه طيبة، وجميع اللي ساعدوني الله يجعل لهم في الميزان حسناتهم، وشكرا لهم بزاف. بغيت نشارك معكم قبل نشارك معكم الفلوس اللي غندي، قبل غنشارك مع الاخت ديالي شنو قالت لي. الاخت ديالي قالت لي جيبي لي القويلبات، دوك القويلبات ديال البرد، نتوما عارفين النساء. مشيت لل pharmacien قلت لهم عطوني قويلبات هذا. المهم تعطاتهم ليا غنشدهم، قالت لي واش تترضع ولا حامله؟ قلت لها كترضع. قالت لي لا ما نعطيهمش لك، خاصك تجيبي وصفه من عند الطبيب. دابا ملي غنمشي عندها غدير ليا حاله، علاش غتقول لي؟ لحقاش هي عندها كلشي خصو يدار، فهمتي؟ يعني الا ما درتيش انت فنيانه، انت مرقيه. دابا بحال الشامبوان، ديت لها الشامبوان وداكشي للبنت، ما دارتش الطلب ورديتهم، قلت لها ديري الطلب، تديري، قالت لك علاش ترديهم؟ يعني انت درت الطلب عاد ديتهم ليها. يعني في قبل ما دارت الطلب قالت لك لا غير هضري مع المدير، غير هي عندها كتبقى ديك لا قالت لك شي حاجة خصها تطرا، الا وقع شي حاجة ما طراش كتبقى تغوت. يعني دابا الراديو راه ما دخلش، الراديو راه كل نهار تقول لي ناري على الراديو اللي ما دخلش. انا كنت الراديو غنمشي انا بالفقصه غنخرج غنقول لهم راديو، كنت محتاجه غير راديو وما جابتو لياش. هو الراديو ما بغاوش هذاك، بغاو واحد السمية، وهذيك السمية انا ما لقيتهاش. قلت ليها صافي من تندخلك الفلوس شري من تما. هادشي اللي كاين. دابا غنشارك معكم الفلوس. المهم هي الا ما ديت ليهاش هذيك الدواء تجي الطبيبة غنهضر معاهم برا، غنقول لهم راه هي مريضه خصها تدخل عند الطبيبة تشوف مالها وتعطيها على الاقل غير ورقة طبية باش انا نقدر نجيب ليها داك الشيء اللي بغات، لحقاش ما بغاوش يعطيوني هذاك. واخا هذاك راه تيعطيو بلا وصفه طبية. انا شحال من ماشي شحال هادي كنت خديتها واحد المرة بلا وصفه طبية، غير هي شافتها كترضع هذا قالت لك لا ماشي شافتها، قالت سولتني وانا قلت ليها، ولكن ما قلت لها داكشي اللي كاين فيا، ما نقول لها لا راه ما فيها، ولكن قلت داكشي اللي كاين. مشيت توقع لها شي حاجة شكون سبابها ختها. المهم نشارك معكم فلوس، بقاو معايا نشارك معكم دابا الفلوس. الزربه دابا راه فات عليا الحال، خصني نمشي غدي فاطمة. مشيت غسلت يدي عاد نحسب معاكم دابا. البارح البنات ما كنعرفش نحسب، انا راه كنحسب بالريال، ملي كنقول الدرهم كنتخربق. بحال ديك المرة واحد الاسبوع قلت لكم راه عطيتها 600 والاسبوع الاخر عطيتها 300، قلت لكم هي شحال، هي 800، وملي حسبت راه ماشي هي 800 هي 900، هي 900 درهم ملي بديت تنحسب. يعني انا الدرهم خصني نجلس ونبقى نحسب، ملي تنجي هكا نقول يعني انا كنعرف بالدرهم، يعني راه تنقول صيفط 30 درهم، 30000، انا غنقول 30 درهم 30000 هي 1500. لحقاش واحد السيدة كتقول لي راه ما كنعرفش بالريال، قولي لي تحياتي لها من هذا المنبر، قالت لي قولي لي بالدرهم، لهذا كنبغي نوصل بالدرهم وكنبدا نتلف. لهذا دابا صيفط لها 1500 اللي هي 30000، دابا غندي لها 1000 درهم اللي هي 20000. غنحسبها معكم البنات هنايا باش غنديرها. المهم كلشي، واحد السيدة قالت لي وثقي كلشي، راه نوثق كلشي باش لا جات خرجت تقول لي لا ها لا ها. هادشي علاش كنوثق البنات كنوثق اللي عطاني شي حاجة، كنقول اللي عطاني شي حاجة قسما بالله البنات تنوصل الامانة. علاش؟ انا كنخاف من الله، كنقول ما ربنا ناكل هذوك الفلوس وربي توقع ليا شي حاجة تصدق دوك الفلوس ما يكفاوني حتى شي بلاصة. لهذا انا كنخاف انني ناكل شي حاجة ماشي ديالي، تعطات ليها امانه خصها توصل الامانة. الرسول عليه الصلاة والسلام كان تيوصي على الامانة، يعني عطاك شي واحد امانه راها امانه. حاجة وحده القناة هي اللي كنقول انا راه درت مجهودات وخرج ليا ما خرجش ليا بزاف، يعني كنعطيها داكشي علاش قدرت، هادشي على حساب القناة. اما راه ما درتش معاها النص وبالنص، انا اللي قلت غنعطي النص، اما فهمتي ملي شفتها ما خرجتنيش. لهذا انا كنقول لكم داكشي اللي كاين بلا كذوب، فيا ما نكذب عليكم ونقول لكم راه عطيتها النص، ولكن عارفه ربي كيشوف فيا ما يمكنش نكذب. يعني انا كنت قلت غنعطيها النص، ماشي هي اللي فرضت عليا باش نعطيها، ولكن ملي شفت خرجوا فلوس قلال وما كفاونيش، لهذا انا قلت ما غنعطيهاش النص، انا قلت لها غنعطيها داكشي علاش قدرت. واحد المتتبعين اللي كيقولوا لي حيدي الاسم ديالها، لحقاش شحال من واحد البنات كيقول لي راه بحال اللي كتخدم، يعني كتخدمي يعني بحال كتستغلي، وانا هاد الاستغلال انا ما عجبنيش. لهذا البنات راه كنفكر انني نحيد الاسم ديالها ونحيد الصورة ديال انا تيسحب لي عادي، كلشي كيحط الصورة ديالها عادي. ملي تيقولوا لي لا راه هذاك سميتو استغلال وهذا وحرام عليك وهذا الشيء، لهذا البنات راه خصني نحيد الاسم ديالها والصورة ديالها. على الاقل غنحيد دابا الصورة، يعني نرجع نحيد الصورة، اما الاسم غنشوف كيفاش غندير شي اسم وغنحيدو بطبيعة الحال. واخا هي من الاول ما اتفقناش على هادشي علاش اتفقنا على الاسم ديالها والصورة ديالها تبقى هادشي بالموافقة ديالها هي. انا ما كندير حتى شي حاجة بلا موافقة، زعما بلا في القناة، زعما الموافقة ديالها في هادشي في الاسم وصافي، فهمت؟ حقاش انا عارفه اش كندير، ماشي هي غتوريني، فهمت؟ راه قالوا كنت تعرف كون كاع ما تدخل السجن، فهمت؟ واخا انا المهم البنات ها واحد ها جوج ها ثلاثة ها أربعة ها خمسة، ياك هادو 20. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، يعني حتى هادو 20، والمركوب غنركب من عندي، ولكن ماشي مشكل. المهم نعطي 1500 درهم، اوي 1000 درهم، 1000 درهم، 1000 درهم. غادي نحماق. معذر واحد قال لهم انا ما بغيتش الفلوس، كيخربقوني، هي لي انا راه خربقوني، واخا ماشي شي فلوس. اما كون دخلوا عندي داك الفلوس نيت صحاح، والله الا كون لقيتو الحمقى. راه صعيب الواحد فاش كيكون ما عند تيدخلش، تيولي يدخل واحد شويه، راه كيتخربق فعلا. المهم السيدة اللي رسلات لي هي الامانة ديالك غتوصل الى محل، وانا دايرة زايدة انا 500 درهم من القناه، فهمتي؟ قالك الى ممكن، فهمتي، توصل الفلوس، يعني بحال اللي كيشك بانني انا ما نعطيش، كتشك، شوف سيدي كتشك يعني الامانة ما غنوصلهاش. لا لا، راه غنوصلها، فهمتي؟ انا نوصل لك واحد الرساله، انا كون ما غنوصلش الامانة كون خديت واحد الامانة الاولى اللي كنتي عطيتي، ديك الامانة الكبيرة هذيك هي اللي وصلتها لمحلها. يعني انا كنت ناوية غناخذ هذيك الساعة ديك الامانة ما غنوصلهاش لمحلها ونبلوكي كاع. واش غدير؟ غتجي تدعيني، كتعرفني. ولكن المهم انا راه كنخاف من الله ماشي من البشر، يعني ربي اللي كيشوفني، حتى واحد ما كيشوفني شنو كندير، ولكن الله عالم بيا شنو كندير. لهذا انا كنبغي ندي شوية ديال الاجر وكنبغي نوصل الامانة كما هي باش ربي يسهل عليا في حياتي ويحفظ ليا وليداتي. هادشي اللي كاين البنات، بقاو معايا، غادي نشارك معكم الطريق شي شويه، تشوفوا غير شوية وصافي باش ما نطولش عليكم الفيديو. صافي البنات، يلا بسلام عليكم، وشكرا لكم على التتبع ديالكم وعلى النصائح ديالكم. واحد النصيحة العميد، واش عميد ولا داير غير compte عام؟ لحقاش قلتي بانني انا ما خدامش، كون خدام كون ساعدتك وهذا. شكرا لك والله يجازيك بخير. المهم واخا compte واخا، المهم تحياتي لك. كان شي نصائح كينصحني في التعاليق، شكرا لك، زوينين بزاف. قال لك بقات تاكلوا البنات البروتينات ديال داناب، انا ما لقيتش هذاك، واش هاد داناب ولا شي داناب اخر؟ قال لك الحليب، قال لك القطاني. المهم اي حاجة تقالت في التعليق مفيدة لكم راه كنقولها باش نتوما تفيدكم. كاين اللي ما شافش التعليق، انا شفت التعليق، قال لك ان القطاني كيمص الحديد، يعني ما خصكش تكثروا البنات من القطاني، خصوصا حنا كنهضرش على الاطفال، الاطفال خص ضروري الحديد وخص كلشي. كنهضر على النساء اللي مقبلين على الاربعينات وغاديين في الخمسينات، خصهم يحافظوا على الصحة ديالهم، لحقاش كاينه الهشاشه قال لك العظام، وفعلا كتصاب المراة بزاف بالهشاشه البنات. المهم نشاركوا زوين ديال التمر. بنتي ما كتشربش اتاي، يعني كتشرب غير الحليب، ومشاو لها السنان، عرفت بان الحليب راه ماشي صحي للاسنان الصراحه، ولهذا انايا قال لي نصحوني بهذا احسن من الحليب، لهذا انا جيت نشارك معكم وانتم قولوا لي رايكم في التعاليق، اللي عارف شي حاجة يفيدني، وانا كنهضر على هذا الموضوع وكنفيد الناس وحدين اخرين. بحال قال لك الحليب ما زوينش، كيدير هشاشة العظام، قال لي شرب كولي دانون وهذا الشيء. لهذا المهم اللي عندكم شي مشكل هذا الشيء باش انا درت اصلا انا عزيز ما تيعجبنيش الحليب، كيعجبني دانون اولا بحال هذا. ملي قالها لي صافي، ملي قالوا لي في التعليق قلت صافي، اصلا انا كتعجبني ومزيان، اصلا كتعجبني. ها نتوما التمر ومع هذا عرفتي تيجي بنين احسن من الحليب، انه لذيذ. المهم شوية ديال البكا، شوية ديال الضحك، شوية وتستمر الحياة. انا قلت بسم الله، فهمتني؟ اللي كيقولوا لي ما تقوليش بسم الله، كنقول بسم الله وكنقول الحمد لله. المهم تحياتي لك السي العميد، كتبوا في ال compte، بغيت نعرف واش عميد بصح ولا compte، ولكن ماشي مشكل. المهم شكرا لك بزاف. وفيه القرقاع، فيه اللوز، وشكرا على النصائح ديالك، والله يجعلها لك في ميزان حسناتك. كتنصحني وانا كنصح شي متتبعين اللي بغاو يستافدوا من هادشي، شي كيستافد من شي حتى ما عندهمش شي. صافي البنات، يلا بسلام عليكم، انا غادا في الطريق ماشي بسلامه، يلا هو معايا، يلا هو معايا باش ديو شوية ديال الاجر حتى نتوما في هذا اليوم الجمعة المباركة. الله تدخل عليكم بالرزق والصحة وباش ما كتمناو، وما تنساونيش من لايكات، الله يجعل عليكم في الميزان الحسنات. صافي البنات، راني ما درتش الماكياج، فهمتوا؟ باش ما شوية تاثر، حقاش ما كديرش الماكياج كاع في مرة، ما كانش كتفارق مع العكر حتى ولات ما كديروش، كتمشط غير شعرها كتجمعو. قالت لي انا مولفه ندير البروتين وشعري حراش وهذا، كدير الزيت ديال بنتها وهذه. قلت لها راه ديك الزيت ديال الدراري الصغار كديرو هي وبنتها لشعرها. صافي البنات، يلاه بسلامه عليكم. المهم يلاه معايا، ناري كنتلف، يلاه معايا وسمحوا لي على الاربكه ديال الهضره. نتوما البنات انا غادي في الطوبيس، راه غادي عند اختي، دابا في الطوبيس. معايا باش ما نطولش عليكم. الطوبيس بحال شي كروس. معايا باش ما نطولش عليكم الفيديو حتى نوصل. هانتوما البنات انا هبطت من الطوبيس، ايوا غادي دابا شاده الطاكسي، نمشي للطاكسيات اللي بقاو معايا تنركب في الطاكسي. نتوما راه غادي كديو الاجر، اللي كيتفرج يخلي الفيديو حتى تيسالي، والله حتى كديو الاجر. غادي كتزورو خويا نستار الزيارة. يلا يلا بقاو معايا باش ما نطولش لكم الفيديو. البنات انا غادا في الطاكسي، ما لقيتش البلايص وشديت الطاكسي force، فات الحال على ال rendez-vous، راني تعطلت بحال واش غيدخلوني تنمشي. ركبت في ال transport، راه خرجت من عند الاخت ديالي بنت، كندخل ناشطة كنخرج حزينة والله العظيم، ما لقيت لها الجهد، بغيت نعاونها تخرج والله ما لقيت لها الجهد. تبارك الله بنيتها تضحك الله يحفظ عليها، كتشبه غير الامير نيشان. المهم البنات هادشي اللي غندير في هذا الفيديو، صداع. المهم دعوا مع الله يجازيكم بخير. يلا بسلامه عليكم البنات حتى الفيديو المقبل. المهم انا يلا ركبت غادي نمشي transport. عمرتي الماء؟ ايوا هادشي اللي كاين. يلا بسلامه عليكم. شفتوا البنات هانت فين كاين السجن. هاد الجهة كاين، من هاد الجهة كاين عامرة هاد البلاصة، لكن ما بغيتش نصور السجن. والبلاصه اللي مقابله معاه كاين غير بحال هكا، غير اشجار. هنا فين كاينه الاخت ديالي، لا تتبقى فيكم راه فيها غير ديك النوضه، واخا كتبقى قلبها بيض البنات والله بعض المرات كتعصب. دابا راه الحمد لله، المهم تضحك شوية. واخا لاباس عليك.